شغلنا هنا احلى شغل موسم الصيف، هنا منفس الوحيد للناس. طبعا الناس بتيجي تقعد هنا، احنا بنقدم لها ذره، شاي، قهوه، كل شيء عندنا موجود. هم الناس، هذا البحر منفس الوحيد للناس. تقريبا احنا 24 ساعه مفتوح فاتحين يعني الكافيه، يعني 24 ساعه. فالعمال دوامهم تقريبا 12 ساعه من 8 لل 8، في شيفت ثاني في الليل. انا بحب البحر وانولدت فيه، كل يوم نتعرف على ناس جديده، بنشوف ناس جديده. انا البحر صار جزء من حياتي، يعني ما بقدر استغنى عنه. صرت هنا اغلب قعداتي بشوف البحر اكثر ما بشوف اهلي. البحر هذا مربوط في حياتنا، احنا مربوط في حياتنا، انا من يوم ما خلقت لليوم احنا مربوطين في البحر، لانه جنب البحر، البحر المتنفس الوحيد اللي لقطاع غزه، لجميع قطاع غزه. كل الناس بتيجي من رفح، من سجعيه، من جباليا، بيجوا على الكورنيش وبتفسحوا وبتشموا الهواء وبسحبوا حالهم بروحوا مبسوطين. واحنا بنقدم لهم الواجب، زي ذره الكاسات، زبادي كاسات، ذره مسلوقه، ذره مشويه، في ذره مسحب مع الزبده، مع الفلفل الشطه، مع الليمون. وبيجوا بقعدوا في قعدات هاديه. احنا هنا شعبيه القعده، الحمد لله شعبيه، مش زي يدفع له 100 شيكل ولا 200 شيكل، كلها اكثريتها يعني ب 20 شيكل، وبيطلعوا مبسوطين 100%. والحمد لله صرنا زباين، والمش على هيك كمان، يا ريت الحركه يعني عندنا الاكشاك، عندنا كل كشك مشغل له ثلاث اربع انفار، الثلاث اربع انفار ثلاث عائلات. الحمد لله البحر كويس وفي منتجعات عندنا، والسياحه كويسه الحمد لله، ومبسوطين الناس والعمال اللي عندنا مبسوطين، واحنا مبسوطين الحمد لله من الناس اللي بنشوفهم كلهم، الناس حلوين وناس كويسين. يعني طول عمري، طول عمري ماخذ امل في ربنا، ثم في نفسي، ثم في الولد. يعني بديت حياتي انا من الصفر، فاول بدايتي كانت ب 2 كيلو فول نابت. ربنا طبعا سبحانه وتعالى عرف النيه صافيه، يعني كنت انزل على البحر قبل ما يعمل الكورنيش، قبل ما ياسس الكورنيش. كنت انزل على البحر خميس وجمعه بسدر كنت احمله على راسي وس كامله، في غايه انه انا بدي اعيش، انه في امل. وشوية شوية السدر كبر، جبنا عرباية برضو انزل على الرمل قبل ما اعمل الكورنيش. وبحبش حدا يمشي من عندي من العلبسطة زعلان، لو الكيس تبعه بشيكل بده يكلفني صلحه، يعني صلحه بلا مؤاخذة، مش يعني حاجة كبيرة، هو صلحه يعني بزيادة حبتين بزيادة، يعني يصير بنص كمان فوقيه، يعني بحيث انه الزبون يمشي من عندي مرضي خالص. انا عندي محبة الناس معي لما امشي انا اولادي وعيالي، ابو زكريا وابو زكريا، ابو زكريا وابو زكريا، أبو زكريا.